كيف مللتني يا صاحبي وخذلتني؟ ما نفع حكمتنا بدون فتوة؟ ما نفع حكمتنا؟ على باب المتاه خذلتني يا صاحبي فقتلتني، وعلي وحدي أن أرى وحدي مصائرنا، ووحدي أحمل الدنيا على كتفي ثورا هائجا، وحدي أفتش شارد الخطوات عن أبديتي. نام أنكيدو ولم ينهض، جناحي نام ملتفا بحفنة ريشه الطيني، آلهتي في جماد الريح في أرض الخيال، ذراعي اليمنى عصا خشبية، والقلب مهجور كبئر جف فيها الماء فاتسع الصدى الوحشي. أنكيدو، خيالي لم يعد يكفي لأكمل رحلتي، لابد لي من قوة ليكون حلمي واقعيا. هاتي أسلحتي ألمعها بملح الدمع، هاتي الدمع أنكيدو ليبكي الميت فينا الحي. ما أنا؟ من ينام الآن؟ أنكيدو أنا أم أنت؟ آلهتي كقبض الريح، فانهض بي بكامل طيشك البشري، واحلم بالمساواة القليلة بين آلهة السماء وبيننا. نحن الذين نعمر الأرض الجميلة بين دجلة والفرات ونحفظ الأسماء. كيف مللتني يا صاحبي وخذلتني؟ ما نفع حكمتنا بدون فتوة؟ ما نفع حكمتنا؟ على باب المتاه خذلتني يا صاحبي فقتلتني، وعلي وحدي أن أرى وحدي مصائرنا، ووحدي أحمل الدنيا على كتفي ثورا هائجا، وحدي أفتش شارد الخطوات عن أبديتي. لابد لي من حل هذا اللغز. أنكيدو، سأحمل عنك عمرك ما استطعت وما استطاعت قوتي وإرادتي أن تحملاك، فمن أنا وحدي؟ هباء كامل التكوين من حولي، ولكني سأسند ظلك العاري على شجر النخيل. فأين ظلك؟ أين ظلك بعدما انكسرت جذوعك؟ قمة الإنسان هاوية. ظلمتك حين قاومت فيك الوحش، ظلمتك حينما قاومت فيك الوحش، بامرأة سقتك حليبها فأنست واستسلمت للبشري. أنكيدو، ترفق بي وعد من حيث مت لعلنا نجد الجواب. فمن أنا وحدي؟ حياة المرء ناقصة، حياة الفرد ناقصة، وينقصني السؤال، فمن سأسأل عن عبور النهر؟ فانهض يا شقيق الملح واحملني. وأنت تنام، هل تدري بأنك نائم؟ فانهض دفى نوما، تحرك قبل أن يتكاثر الحكماء حولي كالثعالب. كل شيء باطل، فاغنم حياتك مثلما هي برهة حبلى بسائلها دم العشب المقطر. عش ليومك لا لحلمك، كل شيء زائل، فاحذر غدا وعش الحياة الآن في امرأة تحبك. عش لجسمك لا لوهمك، وانتظر ولدا سيحمل عنك روحك، فالخلود هو التناسل في الوجود، وكل شيء باطل أو زائل أو زائل أو باطل.